عجبك؟ بس باع رقبته ما يقدر يفرق بي صارة. شو ما عرفت وش صار مطيرة شي. سمعته منك مرة وانت تعلمني شي براسه حط، لا. هاي. هذا مو حلو، انت احلى. شغل لي اغاني. ما بي شيء، ما عنده انترنت. حياتك كلها ما عندك رصيد وما عندك شحن. من عرفتك لي اليوم بحياتي كلها ما صعدت فد يوم وياه وريح قلبي ابد، لو ما عنده شحن لو ما عنده صخام بوجهي. امنية حياتي يعني يوم يعدي من الصبح لليل ما تختلفين علي، بس هاي امنية حياتي. اليوم من الصبح شي يقول لي؟ يقول لي والله العظيم انتي عنيدة وما تنجرعين والله بسما فوق ما حملت. ابويا مو قال لك هاي بنتي ما حد يتحملها غيري اني؟ مو قال لك لا تتورط؟ ليش تورطت؟ ما ادري أنا. عادي ترى انا بعدني ببيت اهلي، يعني ترى كلش عادي انه انت تروح بطريقك وانا اروح بطريقي، يعني ترى اهلي ما جبروك، انت اللي جيت ودقيت الباب، فعادي يعني. ما يعجبك؟ هو هاي سوالف شنو البنات، انت تدق الباب وتعال دق الباب، هذا اللي تالي الباب. ايه لعد شنو؟ غير دق الباب. هو هذا. شباب أبويا روح قال على لي. ناس ما عندهم باب. شنو قاعد قبل وين؟ بالتشول. هاي قحة اللي ما تقبل تعوفني من تمرضت لحد اليوم، صار لي 15 يوم بالضبط، حاسبتها يوم يوم. ليش تشلبت وياي ما ادري، ليش اني الناس اللي تدخل بحياتي تشلب بيا، تلزق تلطش بيا، ما ادري. حتى القحة لطشة بيا. بقى حتى على الدكتور ما يوديني. بقى دا يشوفون اني قد مظلومة بهاي العلاقة، دا يشوفون لو لا. عندك علم يقول لك الشكوى لغير الله مذلة؟ انا ما دا اشكي لهم، دا انقلهم معاناتي وياك.